واه voilà الصاط، حتى الا كنتي معول على هادي تبرد عليك بقيتي تما. ساع ليا قشاوش عاشوره وتفرج ليا في الخدمة ديال بصح. فرفاره كتخرج لينا ال vapeur اللي كيكون بارد، كتعمر ليها واحد السطيله هنا بالماء وكتبرع عليها مع راسها كذا niveau واحد، وما يمكنش لك تسمعها كاع. فيها ال mode ديال الوقت، انا نوريكم المودات، ولكن قبل ما نوريكم المودات خليوني نتمتع. اوه عرفتي هادي تكون ساكن في مراكش الحياة. كما كتشوفوا معايا ال clim ديالنا كتجي بحال هكا تبارك الله، كتخدمها من ال télécommande من البعيد، تخدم خاصية ال swing الدار كاملة تبرد، حتى الا كان شي واحد في القنت كما كان كتورك على خاصية mode swing وكدور ال clim. كتجينا باش زوينة، فيها خاصية ديال التوقيت تخدم ليها ما بين ساعة حتى ل7 السوايع، خدمها وسير نعس وبخير. هاد الميزة فيها واعرة، فيها واحد ال mode سميتو mode sleep، كتخدم الفرفاره وال vapeur في نفس الوقت، شوية كتحبس الفرفاره وكيبقى ال vapeur وعاوتاني كترجع تخدم. هاي شوفوا معايا مع المباشر باش كتقتصد لك على الضوء وحتى كتستافد من هذا البرد اللي كيخرج تبارك الله. اللي بغى هاد النعمة كتبقى ب 750 درهم، توصيل حتى لباب الدار. بغيتي demander من ال site ولا صيفط ليه في واتساب. الله انا خليتكم انا، الله الحياة.